سلام سلام، السلام عليكم، وين راكم خوتي؟ هيا خوتي طلعوا معنا، هيا خوتي طلعوا معنا، وين راكم خوتي؟ هندو هي الاولى، يخا بلال حبيبي، هندو bonjour. خوتي لا غالب سامحوني، الفريجيدار واش رانا نجيبو راه يخلص يا خوتي، وليت نبارطاجيه يدير لي بوستيشه في راسي. فريجيدار خوتي واش راني نحط sur place، تليفون ما يحبش. اللي راه عيط لنا 68 53 مع تالي عيط في numéro واحد اخرين. التليفون هذا رانا live به، رانا دايما معاك ميدو، ربي يحفظك العزيز، انا دايما معاك خويا ميدو. هشام الجي ربي يحفظك. بلال bonjour ميدو la puissance، ماشي دي دار دوك الشعب راه la puissance، هذه الحاجة اللي نجيبها يمسحوها. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. سلام سيد احمد، سلام صاحبي بالفيفي، صباح الخير اختي سيلين زيدان، صباح الخير يا خويا. 06 68 53 ربي يحفظك، عيط لهم في النوامر الاخرين. كي راك شوية خويا ميدو. هشام ربي يحفظك، والله غير bien في نعمه الحمد لله. صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير سيرين. اسلام مدريد صباح الخير، السلام عليكم. كي راك مليح شوية خويا ميدو؟ رانا هنا ميدو خويا. هذا يوسف رجاله، يوسف ربي يحفظك. bonjour ديسكي كدا، ربي يحفظك احمد خويا زياري. واش البلاد؟ امين زينين، دوك نعيطولو هذا. صباح الخير ميدو. هذا من فضل الله. سونيا ربي يحفظك اختي، الحمد لله يا ربي. راني ممنوع من ال partage. هندو قويتي بزاف، كثرتي كاع كيف كيف خويا ميدو ربي يحفظك. بوسعادة هواري خويا راني نعيط لك على كيما هكذايا، علاه راني ممنوع من ال partage. اسلام كثرت باين. عادل هاك هذا numéro عيط له، هاك réseau ما عنديش لهنايا، قول له راه live، شوفوا واش يخصو وقولوا اسمح لنا. باين كي نكوبي عليك راني كاينه حاجة. 06 68 راك شايفو 68 53 مع تالي. هذا من فضل الله. خويا ميدو صباح الخير، صباح الخير ميدو، صباح الخير العزيز. سلام منال من عنابه، مرحبا بك اختي. هذا من فضل الله. سونيا ال partage. خاوتي الفريجيدار الله غالب واش راني نحطو راه يخلص. الفريجيدار كيما يكون ال prix تاعو صاي بايصات 4 portes 2 portes الاخر ما راهم يخلو والو. الفريجيدار راه ناقص خاوتي، رانا نبيعو فيه بال prix القديم تاع بليده. قولو دير la commande في la page. لا لا دار، قالك ما لحقونيش. توقرت قالك من رمضان ما لحقوش البوك، ومن رمضان درك اقول له انت قاعد تقارع. وانت من رمضان حتى البوك ما عيط ما والو. قول له اكتب لهم توقرت، قول له اكتب لهم توقرت وانا ندبر راسي. la page قول له اكتب لهم توقرت في la page، وخلينا ندبر راسي. normalement خرجوا هادو، خرجوا نهار الخميس normalement، الا ما رانيش غلطه ماشي كلمة. رايلون 460 لتر، رايلون راه داخل بقوة، راح نجيبو، راح نولي نخدم الرايلون هذا. بيكون شحال يدير؟ 23 مليون في ال noir، céramique complet هذا فيه 12 سنة garantie، ماشي تاع عامين، تاع عامين اقل منه يدير واحد 19 ولا. عطينا اخي ساعة ثلاجات مكة المكرمة. والله يا العزيز الفريجيدار ما لحقت نحط ال prix في ال commentaire غير خلاص. هذا ال frigidaire Beko واش عندنا هنايا؟ حبه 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 تاع الحانوت. اه. خاوتي في الحوانت راهم متوفرين حبه حبه حبه، الله غالب ما نقدرش نفرغ الحانوت تاع الحوانت. اللي تجي للحانوت مرحبا، اللي intéressé الله غالب الله غالب الله غالب نحولوا حبه من الحانوت ونبعثوها له. واش راح دير؟ عنده بزاف شباب، شباب بزاف هذا خاوتي. هذا عقليا بعد ندي واحد اليمه خليها تتفشش. هاي ها حلينا غير زوج. هذا كي نعاودو سكنه جديدة للحاجة في la ville ان شاء الله تاع شلف، خطوا لها واحد هكذا في الوعر. السلام عليكم زهير، شحال dimensions تاع هذا ال Beko؟ فيه 90 على 1.87 mètre، l'arrière فيه 65. فريجيدير كاين حبه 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 تاع الحانوت، وبرا حبه حبه تاع الحانوت. سما كون تبيعهم تفرغ الحانوت، سما اللي يجي يدي من الحانوت مرحبا. راكم فاهميني خوتي؟ سما حبه ما تقدرش تليفريها، سما تقدر تبيعها لهنايا، راكم فاهمين؟ و des fois كي يكون l'exposition الوزناوات يحتموا عليك باللي ما تبيعش تاع l'exposition حتى يبعثوا لك السلعة، راكم فاهميني normalement في هذه. شبوب محمد شريف، دورين دور LG شحال دار؟ بعثوا 24 صباح. affaire راهي دايرة 28 دركا، 4 ملايين زايدة. زوج حبات بعثهم الصباح، شيتهم affaire ما شيتهمش على LG، نتفاهموا. اسلام مدريد، ربي يحفظك العزيز. قوية ال partage normal، دوك شوية طلقوك normal. دوك ندعموك ب les commentaires في la page تاعك، ب les pages تاعنا اسلام، باش يعاودوا يطلقوك. دوك نولي ندعم خاوتي، عندي les pages تاعي ندعمكم. خاوتي بارطاجيو لنا live. دخل four Brandt manuel. يبيعوا فيه 72 73 7 ملايين، حنا ديما نقصوا شوية. وتاع اللي راهم يبيعوا فيه 8 ملايين تاع l'afficheur عند ميدو 75، كل واحد ربي يسهل عليه. انا نخدم هكذايا حاجة قليله ودور، بركة في القليل يقولوا. ما شاء الله. ويا حليت نزيدو نحلو هندو. ها ولا هندو، ها هي تمتعوا. oui لازم واحد سخاف، لازم يكون ياكل bien يكون ما يخرجش من les supérettes وكاع. يعني نعاني من الحضر دوك شوية، ندعم خاوتي كاع. قوة تتكلم الله يبارك حميدو، ربي يقوي رزق ان شاء الله. حمزة العزيز يبارك فيك خويا، يبارك فيك العزيز، توحشناك خويا الغراب حمزة. علاوه عدله بيكون كحل شحال داخل. ما شاء الله تبارك الرحمن. بصح راهي داخله سلعه خاوتي، ما تقلقوش. ما اللي حاب يشري فريجيدار ولا راه داخل، اللي حاب يشري machine à laver LG راهي داخله normalement، ما فيهاش الزيادة. وما يزيدو نقصو من الفايدة تاعنا، اللي بغات ندوروها ب50,000 يقعد ال prix هو هو. واش راح ندير معاكم؟ حصلت بكم وصاي. انا مديت لكم كلمة خاوتي، مانيش راح نتبدل ونقعد في les prix تاعي. و même تتهلك الحالة كاع يتيك تزيد تشعل، نورو نخدمو براس المال وصاي. واش راح دير؟ وواحد يخدم راسو صاي، نقص منه زيد شوية منه شوية منه شوية منه يفرق. الله يبارك خويا، القوة تتكلم. الاخضر ربي يحفظك العزيز، شحال سمتو هذا؟ اذا دوك يجيب لي l'affiche تاعو normalement يا 24 يا 23 خاوتي. céramique complet تاع 12 سنة garantie، ماشي تاع عامين. prix خو LG، LG راه داخل خاوتي، مانيش حاب نلونسي les prix، على بالي بلي تقولوا لي راك زايد وصوالح. LG تاع الحوانت تسمى اللي محتم راه يشري فيه بال prix هذا خاوتي، الناس كاع راهي تشري فيه بال prix هذا اللي راه زايد. LG خاوتي ما نحطوش، لاخاطش la page تاعي عندها مصداقية، ما نحبش نحط حاجة زايدة فيها. باش ما نحرقش la page تاعي خاوتي. ماذا بيا la page هذه تقعد تاع الناس كاع يتيك و les prix raisonnables كيما تعدتوهم نتوما، كيما ولفتونا. كي تدخل السلعة خاوتي راهي داخله ان شاء الله بربي، نشري la quantité نحطها في ال dépôt خاوتي وما نزيد لكمش في ال prix، نبيعكم بال prix حتى تخلص ومولاها ربي. اللي حاب يربح العام طويل، انا système تاعي اللي نخدم بيكم على بالكم، نشري السلعة كي تكون ناقصه نحطها في ال dépôt وما نزيد لهاش. يعني راكم فاهميني، normalement ال prix يقعد هو هو خاوتي. راكم تشوفوا déjà في les commentaires ما رانيش نزيد في les prix، même transport ما رانيش نخص على الناس. عفسه كي نبدا فيها مثلا عندي منها 50 حبه، نبدا فيها ب prix نكمل فيها ب prix ما نزيدش. الحميز Alger كاين واحد قدام الكوندور، واحد قدام السوناشي في الطريق، رانا دايرين كاع les vidéos تاعهم في la page، وكاين واحد بحدا restaurant تاع سليمان ميلي. كاين كي تقول له groupe تقال خاوتي يقول لك منه ومن كل حانوت عنده registre تاعو باش نتفاهموا. مرحبا بكم خاوتي. la vaisselle اللي يحوس حاجة صغيرة هاي يا خاوتي، فيها 40 عادل، فيها 40، فيها 40 Brandt Arena، 9 couverts Brandt Arena خاوتي. Déjà ني تفكرتك مليح كي تفكرتك وبلوكاني déjà. Brandt Arena و Brandt تاع ربرب باش نتفاهموا خوتي. هادي Brandt تاع عدلان تاع البرج، راني حطيت لكم فيديو تاع الوزين في la page، الوزين تاعو اللي يحب يشوفو خوتي يدير Brandt Arena électronique. وزين هذا من 2007 خوتي، ما قبل بالك كاع، ما قبل من 2007، انا ملي بديت في 2007 نعرفو. خوتي la marque تاعو ماشي لاحقين عليها الناس كاع يتيك. يجي يقول لك واحد راكم تغشوا في الناس، الله يهديك خويا، على بالي باللي قلت هذه الكلمة عن غير قصد. انا البارح كنت شوية، كنت في بلاصة مريح، خدمتها لي ويدي وال. Normalement حكموها عليك la hotte تاع سطيف، normalement حكموها هزوها. 63 ب l'afficheur ولا plaque كامل électrique inox. كاينه في الالكتروليكس تاع فرنسا، جاية كابا 45. هذا الحانوت اللي en face الكوندور خاوتي. خلي الغاشي يدخلوا عادل، خلي الغاشي يدخلوا normal مليح، يعني ما بعيد منه. ايه دخل الغاشي normal. عندنا بيوميدو من النهار الاول تاع رمضان، على بالي على بالي. La hotte الكحله Arthur Martin. ابعث لي راني مخربط كاع، ابعث لي في ال privé نفهمها. هي راني ماركيهم انايا mais تفكرني برك، ممكن نقول لك خرجت، ممكن نقول لك مازال ما خرجتش، مازال ما خرجتش. الى la hotte Arthur Martin راهي دخلت اليوم، سما راح نبعث لك وحده جديدة، وهذيك اللي تحرقت من بعد نريباريوها نمدوها كاش واحد زوالي. Brandt mouvement خويا، Brandt mouvement. ابعث لي فوطو تاعها في privé، ابعث لي Brandt mouvement باش تبدلها. والله ما راني شافي، راه رايح لي ال signal كاع اليوم خاوتي، الله غالب. ريحت واحد الراحة البارح ما anormal، والفت. الصوت غير واضح. ام ضحى راني نهضر بالعربية خيتي، ها خيتي راني نهضر بالعربية. زيد ورينا تاع الجهة وحده اذا كاين. بوديسه بالقاسم، والله يا خويا فريجيدير غير واش راني نحط راه يتباع، سمحوا لي الله غالب. زيد ورينا تاع الجهة الاخرى. وين المحل من فضلك؟ حميز groupe تقار، كاين trois magasins في الحميز تلقى فيهم كاع électroménager ريتا. وقتاش الغرب يخرج صديقي؟ نهار الحد الخميس ما كفاوناش، والله ما كفاونا الغالب. ميديوال بعث لي فوطو تاعها في الاخر واش حابة تبدل باش نفروها ما نخلوهاش تطول. راك تقول لي من ال premier تاع رمضان، ممكن اللي ماركيها بصح الله غالب. البارح ريحت بزاف ولفت الراحة، تهبلنا عليا يا خويا. علاه هذه هي التجارة normal. هندو انا بايا ميدو من نهار الاول تاع رمضان، على بالي يعني قلت لك. مدها لي انا، ما كاش مشكل هندو، من بعد نبعثها لك اختي، كي نخدموها نبعثها لك. الله يبارك يبارك فيك. كي تقول ميدو قول السيد تقول المصداقية، ربي يحفظك العزيز. تقول groupe تقر هو الفخامة والأدب، الله يحفظك كريم العزيز يبارك فيك. شحال سومة خو؟ هذا واحد 23 24، مازال ما جابوليش les fiches تاعو. هبلونا البيكو هذا والله غير هبلونا، mais يبيعونا قهوة السكر مع الزيت في ال live. راني نبهدل فيكم، يا تسقموا رواحكم يا تخطونا. ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. كريم ربي يحفظك العزيز. ما قلتلكش ماكش تهضر بالعربية ويتقطع الصوت، لا نقصر معاك، نقصر معاك، مانيش حاب العرب يشوفوني برا. راني غير ندير live تقول ما باش تقول فت في سكاي نيوز تاع الالمان. داير live تليفوني، الناس قاعد تهضر، كل واحد يلتفي روحو، قعدوا تخدموا على رواحكم برك، وانا تبهليل تاعكم. كاين غير ميدو في الحميز، هذا يقولوا داير حاله، وهذا يقول ماني داير لا حاله لا والو، بالعكس راني في بلاصتي ندور. كيما قال لك مبارك وزير القلالي، قال لك حنا ما نديروش دراهم، حنا نديرو دعوه الخير، عايشين بدعوة الخير حنا. انا واش راه يوصلني من عند الناس خوتي، مانيش نصرف، مانيش نصرف كاع. محبة الناس بداو يبعثوا لي واحد صوالح، كاين يبعثوا لنا الخضرة، كاين يبعثوا لنا فاكهة، كاين يبعثوا لنا تمر، ماني فاهم والو خوتي، انا عايش باطل وصاي. دوك نولي نبعث لكم في la livraison، كي يدي واحد كيش عفسه هكذا توقرتها وتخلي ال message تاعك، دوك نقرا خويا. دوك يبدا يبعث لي واحد هكذا، يكون عندي صنادق تاع تمر ولا نبعث له معاه، نبعث له تمر تاع 5 كيلو ولا 6 كيلو. فور تروبيتو 90 تاع بشحال؟ هذاك الفوقاني عادل له راه عطيني les prix، انا ريحت البارح ماني قابض والو. 90 هذاك شحال دار؟ غاز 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 électrique، غاز غاز sans ventiler، هذاك في l'original 11600. غاز électrique يدير 1300، ventilé catalyseur. هاك تسمع original غالي. four بوش هذاك شحال série؟ Série 6، série 4 plus، série 4 plus شحال دار؟ Four électrique خاوتي يدير 9 ملايين و800، 9 مليون 800. مشكلة داير حالة وما راكش دايرها فيهم، مانيش سامع كاع بهم. انا عندي دعوة خير تاع والديا، دعوة خير تاع الناس وصحتي وداري، ماني سامعتها بواحد. يهضروا واش يحبوا، يقولوا واش يحبوا، déjà عييت منهم ومنيش نقيمهم كاع. هضر واش تحب، رزقي مدو ربي وما حاسدينك فيه يا خاوتي. وما يقول لك انا ربي ما رزقنيش، باين ربي ما يرزقكش، قلبك كحل. واش يعطيك ربي انت؟ يعطيك باش تمرمدنا. Partage خاوتي، كون جاو الناس كاع قلوبهم زينين والله رانا لاباس كاع. فكرني خويا ميدو زهير، راك تشوف رانا ناشفين، رانا نشاف direct عندي. راهي السلعة واش يدخل يتباع، الحمد لله يا ربي. ربي يقوي الخير ويكثر الرجالة ويكثر الاحباب والكتاف، الحمد لله يا ربي. هذا وراني حاس روحي باللي صح درت عفسه مليحة في حياتي. 58 ولاية commandé، ما يعرفك ما شافوتشك ما والو، والحمد لله يا ربي. ربي يبارك ويزيد، ربي راه ساترنا وحافظنا من امورات، الحمد لله يا ربي. Facilité تخدم خويا محمد لا جال، والله يا خويا كون تدخل سلعه ندير واحد ال programme شباب، mais سلعه راهي ناقصه تما، تقدر تبيعها في les magasins، تقدر تبيعها la livraison، ما كانش كيفاش، ناشفة بزاف سلعه. شوفوا غير تشوفوا طوموبيلات دخلوا عرفوا بلي فتحت كلش، عبلي وداخل موراها كلش. ان شاء الله تجارة لا تبور، الحمد لله يا ربي، والله غير الحمد لله، الله الحمد لله. دعوي لكم، دعوي الخير تاع الناس، دعوي الخير تاع الوالدين تاع الاحباب. Des fois خاوتي ندخل الميسنجر نقول بالك هذاك شما حاب يسقسي على prix ولا ندخل نصيبو داعي لي، ربي يحفظك ربي يبارك فيك ربي منا، نرجع له من بعد نكتب له من تحت نقول له كش ما تحتاج خويا، يقول لي لا لا عيط لك غير باش ندعي لك. واش راح تلقى اكثر من هكذايا؟ ورينا les modèles تاع les réfrigérateurs، les prix ديالهم. والله غير خلاص وحطيتهم دوكا الصباح خلاصو. انا نعرفك من بكري مولا خير، الله يحفظك زهير، الله يحفظك خويا. الله ان شاء الله يا ربي نقعدوا كيما هكذايا. وين جاي محلكم؟ زهره زهيره في الحميز. عندنا la livraison 58 ولاية gratuite. السعر سارة علاوي، وشنو السعر هذا؟ 23، 23 وبقات حبه. دوك ندخل les commandes على بالي نلقاهم دايرينها commande، خاطش prix ناقص. قالت لك بنتي 9 14، ولي مبروك ودعي لي ربي. الله يبارك، ما شاء الله. بعد شحال في عمرها؟ شحال في عمرها هندو؟ باش نبعثوا لها cadeau تاعها 4.9.14. الله يبارك، الله يبارك، اللهم لا حسد يا ربي. قولي لي شحال في عمرها باش نبعث لها cadeau تاعها هندو. ارخص four شحال راهو يدير؟ 54. casse gaz ventilé، deux façades catalyseur، un plat، deux filtrages في الباب. كي نقول لك deux façades يعني فيه زوج nettoyeur، فيه plat واحد وفيه زوج زجاجات في الباب. لو كان جاو كاع العباد كيما تا، الحمد لله يا ربي، والله الحمد لله. قالت لك بنتي جبت 14، مبروك، دعي لي. اللي وليدها ولا بنتها جابت معدل شباب، حط لنا المعدل باش نبعث لها cadeau، وتبعث لي numéro تاعها في الاخر في ال privé، وتبعث لي l'âge تاع بنتها شحال في عمرها ولا وليدها، نبعث له cadeau تاعو. هايا راح، هايا بدويه. انا هكذا النية جات تجي في راسي طلق، ما عنديش كاع مشكل. 10 سنين ça y est هندو، اكتبي لي في ال privé 10 سنين وطفله، اكتبي طفله، واللي عنده طفل يكتب طفل. اي اللي جاب معدل الشباب موتيفيهم. اي كاين تيارت، واش من جهه؟ العنوان من فضلك. زهره، la livraison عندنا في تيارت، عندنا بيرو في تيارت، افتح غير لول البارح نهار الاربعاء ان شاء افتح، تروحي تهزي سلعتك، la garantie كاينه، en cas problème ولا تروحي عندهم يبدلوا لك، en cas تفسد لك عفسه يجيبوا لك la pièce، ما كانش كاع مشكل. الله يبعد عليك ولاد الحرام والحساد، اللهم امين ان شاء الله. تبيع facilité ولا كاش؟ ساره علاوي، facilité سلعه راهي ناقصه بالبزاف، سما واش رانا نجيبو راهي خلاص، الحمد لله يا ربي. تتربى في عزك، تربى في عزها اسلام. ربي يبارك. الثلاجة المقابلة شحال دارت؟ 23. شوفوا لنا تليفون عندك، هات نشوفوا كاش ما les commandes باش ما نقعدوش او عندك عاد رينو 5 او عندي، هاو هنا. شوفوا les commandes باش ما نبقاوش نقولوا بلي كاين. الثلاجة المقابلة شحال دارت فارس؟ قلنا 23. توصيل خنشلة كاين، توصيل 58 ولاية باطل يا مواطن. يا ودي راكم خاوتي، واش بيكم؟ كاين اللي يقول لك نقص لي ال prix تاع ال transport وانا نجي نديها. تشري مقلة دير 150 الف، تسكن في خنشله، شحال transport تاعها؟ مقلة ايه 150، transport تاعها 150. سمانه واش ندي؟ والو. تشري مقلة 150 الف، تلحقك الخنجله ما تخلص والو، سما ماش داخله في ال prix باش تعرف برك. اللي عنده حاجة في Alger يحب يبعثها معنا ما كانش مشكل. اللي شاري من عندنا عفسه وعنده عفسه في Alger يحب يبعثها باطل. بحال مثلا شريت حاجة من عندنا وعندك عفسه في قليعه، شي table ولا fauteuil ات ولا كش ما عفسه، ولا حبيت تبعثهم معنا، توشيك la livraison gratuite، تعطي للسيد تاع القليعه تفرسيلو ولا ما على باليش. ماشي نشجع فيكم باش تفرسيو للناس اذا كان عنده محل وعنده registre وصوالح. خوتي واللي الناس اللي راهي تخدم ب CCP يقول لك فيرسيلي، يقول له صور لي registre commerce وال carte fiscale باش المرة الجاية تكون على بالك باش تبعث له في CCP. ما تبعث حتى الانسان دراهم الا اذا صور لك اسمه ولقبه registre commerce تاعو وال carte fiscale تاعو، باش من بعد تكون عندك باش تريكيبيري دراهمك. حبيت شي عفسه مثلا من القليعه fauteuil ات ولا حبيت تبعثهم معنا وراك شاري من عندنا. يلحقوك gratuit. خليهم لي بال facilité تاعي تحرق لي، ربي يفرجك. ساره وشنو؟ قولي لي وشنو اختي. عامل البيبان خاوتي تاع les fours حاطينهم في الحوانت، ها تسمى ماشي يقول لك ما كانش pièces وكاع. كاين السعر بيكو 510. خلاص لي خليفة، خليفة عبيد والله غير خلاص لي العزيز. سكروا سكروا normal صاحبي، سكروا normal. سكر سكر، ربي يحفظك تعيش، بارك الله، ربي يحفظك. بصح القطاع تاعها واش يقطع في الرخامه يقطع 56 على 58. قداه machine à laver 10 كيلو LG راهي داخله اختي بيكو 700 لتر شحال؟ 56 هكذا. خلاص لي وهكذا machine à laver LG راهي داخله، من بعد نحطها لكم ب les prix. كاين 60 وهنا كيف كيف كيما 4 feux كيما 5 feux كاين 50. four Ariston double XL gaz électrique ترك ولا شناهو؟ كاين في ال chariot يدير 7 ملايين تاع الترك، فيني بالبزاف فيه واحد les options هبال. وكاين في تاع la Chine يدير gaz électrique يدير 68 في ال double XL. فريجيدير قداه machine à laver LG، LG راهي داخله، من بعد نديكلاريها لكم ب les prix، les prix شابين. تحياتي من تلمسان. وقول له ما توشيش قلبي يوجعني. انا قلت سكر، انا المشتريه توعي يدخلوا للحانوت يديروا واش يحبوا، شغل راه في دارهم. اني قلت لك راك في حل صح. هيا خاوتي ولادو اللي جاب وليدو ولا بنته جاب معدل شباب يبعث لنا l'âge تاعو ونبعثوا لهم cadeau. oui هيا خاوتي هندو دارت لكم l'affaire معايا. بعثوا لنا في privé خاوتي est-ce que طفل ولا طفل وشحال في عمره. عطونا سعر الفريجيدير وديروا facilité. ما كانش frigidaire، frigidaire راه يدخل ما يعطونا حاجة قليله ويعطونا سلعه واحدة اخرى معاه، سما واش يدخل راه يتباع sur place. Frigidaire ما زيدش تدخل la quantité، ما زيدش نحطو في la page، في المحلات متوفر حبه حبه حبه. طلعنا سعر فريجيدير هذيك 5 feux دير 41، 4 feux دير 31 31. Ariston la Turquie، تركي l'original madame، اروح نفهمك l'original. ها مال l'original يخدموا système هكذا، هادي original italien يخدموا هكذا. تاع تركي ولا Chine يخدموا حبه مقابله حبه. même راني live باش الناس يستفادوا معنا. L'original هاي لا، هاي la noir ثاني تشوفي فيها، هاي la noir يخدموا l'original. هذه تاع بجاية يجيبهم من l'Italie بال numéro série في الكرتون، وتلقاي numéro série من تحتها ها ولا كي تطلعي تلقاي numéro série ها ولا PCN 641، هاي لا PCN 641 هاي لا. وقلت لك l'Italie يخدم هكذا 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 هكذا. شوفي هذا في الاريستون تاع الترك و la Chine تلقاهم هكذا حبه مقابله حبه باش تعرفي l'original من الترك و la Chine. ابعتينا est-ce que طفل طفله وشحال في عمره. عندي زوج sixième كي نجحوا بمعدل مليح بعث لي four، ماشي four نبعث لهم les cadeaux للدراري صغار. تم حاجة في l'âge تاعو ما قلت ما درتلاش حسابها من قبل، كنا درنا لها programme شباب. السلام عليكم، خصني فيديو نتاع صوتيت فوق la plaque. زكي HD نحيتو ولات حكاية كبيرة عليه هذاك. الشعب تاعنا كيما دير له تسمى تسلك جمعه. قال لك واحد commentaire قال لك تكلاطي من النار ما تطرطقش انت inox يكلاطي. وليت نحيتها marque مخي ماركة erreur، نحيت هذاك الفيديو. plaque انا نوزن 92 كيلو عفست فوقها. ما صرا لها والو. فوق les thermocouples briquet هكذا نعفس عليهم les treillis thermocouple déjà ثقبت les treillis من تحت هي ولا ال briquet وما صرا لها والو. وبعناها مع باش كاع. وراهي هذيك البلاكه وراهي تمشي normal، واللي داوهم كاع شعلوهم وحطوهم لنا في la page. دير 33 اسلام 33 PCN. واش هي عدل؟ تاع الشبكة. 5 فوق تاع الشبكة في ال plein. في ال plein ولا فاش؟ هذيك الشيء هذيك. الاولانية هذيك مش بلاكا زهره زهيره les plaques كاع ملاح، تبعي l'entretien تاعهم. les plaques Condor ومليحه نجول الصح، تبع l'entretien تاعها. la plaque ها هو شي في السدها خاوتي. ياسين وراه Force Express عندك تماك؟ او في la caisse. عطيني Force Express شيفونه. وين راح؟ ها ولا شوفوا خوتي ماشي نديروا له publicité، سيد لاباس بها. la plaque ها مالا زوج مشاكل اللي ندارو فيها، ها هادو زوج هما اللي فسدوا la plaque. داك Force Express ترش thermocouple وال briquet تخليها un bon moment، بعد تحكم شيفونه ناشفة تنقي thermocouple من la graisse ولي دامو كاع. هذا نروحو لل briquet برا ولا مسمار ولا وتنيطواي الجلخ هذو لهنايا هكذا. هذه راهي جديدة انا نوريكم برك. هاي لا خاوتي هكذا نيطوايها bien، لازم تقعد جديدة كيما راهي هكذا. علاش ال briquet كي تعمر ب la graisse تولي تضرب لتحتها تحرق. thermocouple كي تعمر ب la graisse ولي دام تولي لتحتها تولي لهنا système sécurité في 4 فيهم، تولي لهنا تعيك تطفالك هكذا خاوتي. اي عفسه عندها l'entretien تاعها، nettoyer bien la plaque تقعد لك 20 سنة ما يصرى لها والو. باش نفهموا ماشي تخليها تعمر ب la graisse وليده ومن بعد تقول لي اي طاحت en panne ماشي تشعل هاي منها، حاجة سهلة مالا واحد يخدم راسو برك. نروحوا les fours، كاين les fours اللي يقول لك كيفاش ندير له l'aération. كاين اللي يقول له ثقبلو في les côtés، او ماشي ثقبلو لهنايا من برا، من برا هي تكون عندك l'espace. هادي هو ال four، ها ولا ال four، ها ولا هادي كاع espace. كاين اللي يديروا لهنايا يقطع هنايا 56 56 يديروا محشور، خلي له l'espace 60 لداخل وقطع لهنا 58 58 يبقى لك l'espace. وفي الغاز غاز كيما les modèles تاع الترك تاع 54 تاع 68 هذوك لازم دير له l'aération في l'arrière، وكي يولي يطفالك تخرجو من بلاصتو تنحيه complet من ال meuble كيما هكذا، تنحيه complet من ال meuble. شوف هنا رانا دايرين l'espace، شوف l'espace لهنا شحال، تنحيه من ال meuble تشعلو. اذا ولا يطفالك عرف بلي thermocouple les deux راهم فاسدين، الا ولا ما يطفاش عرف بلي l'aération في les côtés، l'aération في ال meuble. ها ولا ال meuble تخليه مفتوح في l'arrière هكذا، تخليه مفتوح في l'arrière ما تسكروش هكذا خوتي. اللي يحب يدير الغاز غاز خوتي four هذا شحال شباب. ها شوف الله يبارك les programmes اللي فيه. هذا الكاتالوج تاعو، يعني كي يقولوا programme يقول لك كيفاش حاسبوا بوش، هادو باش ما نغلطوش. programme تاع طياب الحوت شحال دير له وهو واش يطيب la température لهنا. les plats فيه زوج شوايه tourne-branche فيه كلش كلاسيك عفسه شابه. 14، هذا nouveau modèle. هذا يتحمل. commande تاعي ما لحقتش لتوقرت، دوك نريقلوها لك حبيبي توقرت، دوك نريقلو لك la commande تاعك ونشوفوها وراي واصله. هادو تاع توقرت تاع الصحراء راهم مرضيني. طلع عنا السومه من فضلك تاع كلش. العزيز عبد القادر ابو عبد الله جلولي، واسمك على راكم مطولوا هكذا صاحبي، نجيب لك غير العين، يحسدوك حتى في الاسم، يقول لك اسمه ولا طويل. اش غنقول لك؟ دخل la page اللي تعجبك، commentaire كامل السعر، يعطوك ال prix تاعها sur place. اما اللي répondi وانا اللي من répondi. machine à vaisselle moins chère، عندي Brandt Arena، هادي la marque، رانا دايرين فيديو تاع الزين تاعهم في la page، produit algérien. واللي يقول لك هذه la marque ماشي مليحه، والله يا خالتي ما رانا لاحقين عليها. هذه بحال ماشي انا نزيد الافري للبحر، السيد لاباس به وزين ومن بكري معروف وكاع. الله غالب كاينين ناس يعرفوا غير الربراب وبن حمادي، يعرفوا غير الخشان. هذا تاني خشين عنده زين، لازم تعرفوا. يعني على الناس اللي يعرفوا يحبوا يعرفوا غير الخشان، كاين اللي الله غالب ما يعرفش Brandt Arena، احنا نورولو عادي. انا عندي البريكه تشعل وحده تتحكم فيهم. non، انت ركبتها بلا غاز حبيبي وسيدها la plaque. نوريكم واحد العفسه. هاي la plaque كي تركبها بلا غاز تبغي تسيا شيتها جديده، les briquets كاع يضربوا. شوف تضرب وحده يضربوا كاع كي تركبها بلا غاز. اذا ركبتها بالغاز وضربت هذه وين هي وشعلوا كاع وبداو يضربوا كاع la masse، عرف بلي فيها défaut، فيها masse لداخل. هكذا متفاهمين؟ سهلة مهله، ما تكسرش كاع راسك عندي. يعني راك تشوف حوس هضرت على عفسان، لقينا بريزا، لقينا كلش هكذا خوتي. فيما يخص السلعة تاع الطليان تلقى plus وال moins و la terre. غادي نوريكم كلش اليوم ما نقلشكم. plus وال moins و la terre. ركبت بريزا تاع ثلاثة، ما عندكش la terre في السكنة، تحط يدك في la plaque تضربك ال courant. نحي هي البريزا تركب هكذا، la terre ها هو قلبو هكذا، ركب بريزا تاعك تولي العفسة ما تضربش فيها ال courant. هذه تصرا في lave-vaisselle بزاف وفي les plaques وفي ال machine à laver تاع l'importation، فهمتوني؟ هكذا كي تكون راكبه هكذا عفسه تاع importation وتولي تضرب ال courant في البلاكه ولا في ال four ولا، نحي بريزا تاعك واقلب هكذا، عرف بلي ما عندكش la terre في السكنة. هكذا خوتي. مكان المحل من فضلك. توام دخل في la page دير localisation تجيبك حتى عندنا الحميس. علي الشاوي عندي زوج sixième كي ينجحوا بمعدل مليح بعث لي four، نبعث لكم des cadeaux شابين تاع دراري، قول له عمك ميدو بعثهم لك ولا خالك ولا خوك ولا كيما تحبوا قولوا. انا جات في راسي هكذا، شكرا ماما راهي تعاني يضربها ال courant تاع ال courant. هذه ماذا بيا نفهمكم فيها. شوفوا خوتي جو فيها trois fils plus وال moins la terre. الا ما ركبتش هذا تاع la terre ما تضربش ال courant، الا ركبتو trois fils la prise خوتي هاي plus وال moins la terre. هاك مركب بريزا هكذا اقلبها للفوق تروح هذيك العفسة تاع ال courant. خالها وافتخار الله يحفظك اختي تعيشي يبارك فيك. هذا نهزو numéro تاعو خاوتي، سامحوني دقيقة برك. اللي عندها four normalement تبدل. سامحوني خاوتي نهز ال numéro برك. Dédicace، انا عندي chaîne تاع غنى. عندك المتتبعين. Dédicace، انا ذو dédicace وصوالح وهذه مانيش عارف ازار وتيك توك ما نسيبورتيهمش خويا، اسمح لي. أنا باش نقعد نتبهلل هكذا بدير visage تاعي وقاعد نتبهلل هكذا في تيك توك، انا ما نديرهاش، ما نكذبش عليك. واحد راه راجل quand même يا صاحبي. Dédicace يا اخي، جبنا لكم جليل باليرمو دار لكم dédicace. الناس جوا بدوك نطلقها لك في ال page. روح سيدي. Dédicace قالوا عن بالك chanteur انا شابين له انا. خطونا يرحم والديكم. اخرين ما كانش. يا les fiches طايرين لداخل، يا عندك problème لهنايا لهنا. هادو les pompes اللي هبطوا يطلعوا كونوا ما يمشوش. Déjà عندي plaque انايا في الحدود بقات حبه exposition تاليه في ال conti هنا ما يخدموش. بصح تخدم normal، ماشي حاجة واحد 10,000 ولا الحبة. الا تلفت لك بعثها لي الحميز نخدمها لك. نروحوا للحانوت الاخر نريحوا. انا حانوتي الاول كاع البركة تاعي، هذا ما نسيبورتيش انا. سقمونا تهلاو، oui ربي يعاونكم. Oui frigidaire ولا غير كاين يا خاوتي باش ما نكذبوش عليكم. ها بصح عندي حبه حبه خاوتي. على بالي هذا هو، عندي حبه حبه هذيك، عندي حبه حبه الله غالب. ما بقات حبه حبه تاع الحانوت. بعنا الصباح واش كاين ودركا بقات حبه حبه تاع الحانوت. خاصنا نشوف بان اخي جانكار وراه النار. شريه من عندك كانكاري جانكار تلقاه ناقص. Ça va العزيز يبارك فيك. عمي جمال راني جاي. بارطاجيو لنا ال live خاوتي. دخلت كوزينه بروند في البيضة، نسيتكم نسيتكم خاوتي. 60 80 مع تالي عيط لنا في la page. هاي وين خاوتي؟ غاز sans ventiler وكاينه الغاز électrique. السلام عليكم. ايه قولوا دير la commande في la page. ايه جيب لنا la hotte هذيك 60 محمد الدخل جديدة اليوم. هذيك راهي فوقها جيب لنا نحطوها لهم. شنو نجيب inox ولا كحل؟ Noir noir. طيب طيب الفوق الفوق كاع يجيبها. دخلت la hotte 60 في ال noir. Brandt 12 شحال؟ 12 عندي Tropical 61. واش لازم نديرو كي يضرب كاع في les briquets؟ هي كي تكون راكبه، كي تكون راكبه البريزه وماكش مركب الغاز وتسي قفله يضربوا كاع في ربعه. بصح انت لازم تركب الغاز باش يضربوا، باش كل وحده تولي تخدم وحدها. وهذيك يصرى ال problème مناش يصرى خاوتي، كي نحيها من الكرتون يقول لك نسيلها ال briquet يفسدها. هي تركب لها الغاز باش تسيلها les briquets. يروحوا les pompes هادوما les pompes هادو، واحد ال ressort يروح لهنايا، واحد ال ressort يروح لهنا، هذاك يفسد يدير 10,000 ماشي حاجة، يتبدل عادي هكذا خاوتي. راني live خويا 06 60 80 مع الاخر. عيط لهم في التليفونات الاخرين، ام كاينين 5 نوامر صاحبي. هاي la hotte تاع الترك اتركي في ال noir. نور الدين بالعباس في ال virage. الحانوت الاخر كاع. هاي لا دخلت خاوتي موتور 1200 وحدها تدي four. والبلاكا نحسبوها لك مليون وحدها 1200. فيها filtre lavable، اغسل عاود رجع، بلاستيك منه ومنه هكذا خوتي. شوف دوك فلتر يكره لك حياتك. ها يا سيدي، تركب cheminée sans cheminée خوتي، هكذا cheminée، هكذا sans cheminée. متفاهمين؟ كاينه في ال noir وكاينه double moteur في ال inox. ال inox في ال double moteur دير 1400، هذه à moteur. À moteur في ال noir، وكاينه في 90 دير 1700 في ال inox وفي ال noir. كاينه في 60 وفي 90، 90 كاينه inox و noir. هكذا خوتي، راهي الفوقه كاعيتك، ها راهي عينيه كيما هذه 90. سينا محمد la commande تاع قلمه وراهي نقل عليها نبيل دوك خاوتي. دوك ام بواقي دوك شوية نكوبي ال live خاوتي، ندير لكم كاع les commandes تاعكم، على بالي راهم les messages بزاف déjà. هاو ال chariot ça va، هذا هو ال chariot. ما ديها ديها تحوس. تاع بليده راني بعثت لك السلعة تاعك الصباح خويا، بعثها لك على 9. سيدي ما شاء الله جاب امتياز الفصل الاول. بعثوا لنا ناديه، بعثينا شحال في عمرو، نبعثوا له cadeau شباب. راني retard اليوم درتها بيا ال connexion اللي معليش خويا ماشي مشكل. les messages خاوتي اللي ما لقيتهمش يسمحونا. الله يخليك، كيف عندي بريكه وحده تمشي كامل، عندك وحده تشعلهم complet، عندك هذوك les ressorts يتبدلوا اي direct. خاوتي بارطاجيونا ال live. حمزة سمارت، حمزة ديما يبدا هو الاول ويقعد هو التالي وحده يكومونتي بنقاطي بالقلوبه باش جات. خوتي مرحبا بكم، groupe تقار كيما عودناكم، la livraison gratuite، la pièce et main d'œuvre gratuite، في la garantie تخلص لك العامين مور la garantie ما كانش مشكل. العزيز brand تقار ياك. شحال عندي في ال bon؟ نبيلة ديشارجيو سلعه تاع ال brand، دخلت 10 كيلو البيضة ودخلت شنو هذا؟ هاد لي زوج 10 كيلو، دخلت 10 كيلو بيضة و7 كيلو ال gris و7 كيلو 8 كيلو 8 كيلو ال gris. زوج حبات gris و 10 هذيك. راه موح غادي يشارجوهم من لهنا. خوتي سمحوا لي دقيقة. عندك 59 ولا عندك 50؟ هاي هذوشي. شحال شحال عطيتني؟ طريق السلامة، ربي يحفظك العزيز. خاوتي بارطاجيو لنا ال live. وين راكم؟ وين رحتوا؟ وين رحتوا خاوتي؟ وين راكم؟ دخلت 7 كيلو في ال gris، ودخلت 8 كيلو في ال gris، و10 كيلو في البيضاء. machine à laver تاع الحديد، راني بارطاجيتهم قبيلة. climatiseur دخل في 12000 في ال Brandt Tropical، وفي 18000. هذاك اللي مقابله بالبلوز خارج عيب عارف الناس قطع كلي راه بالسروال مقطع. ما كانش بالك client تقلب السروال مقطع هذا. بالك client مش انا باش تعطيك كريم. كريم ما شكيتش عندي انا، ما عنديش، عندي كاع عاقلين، كاع متزوجين، كاع بولادهم. ولا وليكم ال Brandt. زيد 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 قدام، زيد قول له زيد قدام شوية. دخلت 7 كيلو. هاي Brandt تاع ربراب. ربراب اللي هذاك حبيبنا اللي ترفد له، هو يرفد لنا، هو يخدم على روحه، يجيب لنا السلعة حتى لحوانيتنا حتى ديبوتنا. وانت نهار كامل وانت ربراب ربراب Brandt Brandt، راكم تدغلوا في الناس Brandt ارينا. شوف ربراب، تقول ربراب ربراب متواضع، وانت لازم تحط روحك شوية حبيبي، راهي اخرتها موت. Brandt ارينا، Brandt ارينا يصح لك والله يا عدلان، قسما بالله العلي العظيم غير دير demande عند الولي تاع البرج باش تروح تتجمع معاه. هاني قلت لك ما تتهموش الناس. باش تقول لي انسان خداع لازم تكون على بالك باللي انا خداع. يا موح يا موح، لازم تكون على بالك باللي انا صح خداع، لازم تعرف باللي هذيك الماركة صح contrefaçon. دوكا Brandt ارينا وزين اني حطيت لك الاخرى تاعو. هاي داخله، هاي داخله السلعة، هاي داخله السلعة. واش هاي داخله؟ دخل climatiseur 12000 و 18000 في Tropical، ماشي normal. Normal انا ما نجيبوش Tropical. يزي خويا four gaz électrique يشعل في نفس الوقت. كاين 3 boutons afficheur، كاين 2 boutons. هاو ال climatiseur خاوتي Tropical. Frigidaire الحاج الحاج الله عرف واش تهضر من فمك يا صاحبي، راك انسان ماكش حيوان. خوتي الحاج سيدي زوجناك ما بغيت تتسقم، زادوا عندك ذراري ما بغيت تتسقم، رقينا لك ما بغيت تتسقم، ها سقم فمك شوية صاحبي. في ال original شحال يدير؟ Four gaz électrique ventilé راه يدير 10 ملايين و800 الله يحفظ ويستر. وانا حاجة كي تزيد ما نخدمهاش ونعرف روحي نقعد هكذاك. وحانوتي الحمد لله ديما معمر، ديما مشارجي لداخل برا، dépôt معمر الحمد لله. سما même كي تزيد انت هذيك العفسة وما نجيبهاش انايا حانوتي معمر، نبدلها بعفسه واحدة اخرى. ربي يبارك فيكم. كريم الله يحفظك، ما كانش عندي كريم واحد سروال مقطعه. نبيل مولا وليدات، نبيل ما يلبسش سوالح مقطعين. محمد الفيرم ما يلبسش سوالح مقطعين. انايا ها لبس ال simple، والله سمحوا لي حاشاكم ما نلبسوش مقطع يا خويا، وخاطين هذاك ال domaine كاع وتاع زيكا ايه وزيكا لا لا وصوالح. انا دوك صوالح ما simple. ويعطيكم صحتكم الله يحفظك كريم يبارك فيك العزيز. حمزة سمارت راك داير الهر ود partage خوتي. اسمح لي 8 كيلو ال gris و7 كيلو ال gris. نبيل مازالوا زوج 10 كيلو. لا جبت 4. ايه 4 وراه ها مع قدام كاع. ال climatiseur. 18 و 12. دخلت la tôle ثاني اللي تنحل من الفوق تاع الحديد. كاينه la vaisselle خوتي في l'original، في ال rosière كابا، هاي هاي لا في ال rosière semi-encastrée، الباب يركب منا لتحتها. Frigidaire Brandt 640 وال combiné Ariston. Machine à laver في الاريستون في l'original تاع الحديد اللي تنحل من فوقها 13 كيلو 47 promotion، و 16 كيلو خاوتي 16 كيلو 6 ملايين، 16 كيلو دار direct. ما اللي يقلقوها ولادها في الصيف ديرهم لهنايا وديرهم يدوروا، تخلوضهم مليح تحط فرش لهم يرقدوا direct. 16 كيلو دار direct، الله يبارك، دار راهي قريب تلحقني في الطول. هيا هزونا تليفونات خاوتي. 16 كيلو 6 ملايين و 13 كيلو 47. الو السلام عليكم، مرحبا بك العزيز، تفضل. لاباس في نعمه الحمد لله، يبارك فيك. الفريجيدير العزيز كاع خلاصوا لي، وليت ولا داير لي مشكلة الفريجيدير، والله غير ولا داير لي مشكلة، سامحوني بالبزاف خاوتي. وليت نبارطاجيه la page تقلب، تليفوناتي تقلبوا، وما ما مشيتونا la quantité كبيرة، راهم يعطونا غير حاجة قليله. في الفريجيدير كي تكون كاينه la quantité والله غير نليفري لخاوتي، علاش la quantité ما كانش. بالك غدوه كاش ما يبعثوا لي نبعث لخويا. انت وين بلاصة؟ تموشنت عندي la livraison 58 ولاية. شوف غدوه ان شاء الله كاش ما يبعثوا لي نبارطاجي خويا، غير نبارطاجي دير la commande، ابعث لهم في la page ال modèle اللي راك حابو يعطوك prix تاعو. Non ما كانش. عندي بعثوا لي 560 اليوم، وبعثوا لي 470، بعثوا لي غير les modèles هذوك غاليين في البيكو. لا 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 لا. بعثوا لي 560 10 و 800، وكاين تاع 12 و 800. الله يسلمك. كاينه la livraison وكاينه في كلش كاع les produits عندي يا خويا. الله يحفظك يبارك فيك، سلم منا على ناس تموشنت. الله يحفظك العزيز، يبارك فيك، يبارك فيك العزيز. صح frigidaire Raylan راني جايب خوتي، راه داخل راني جايب. قتلونا برانا داخل، وانا قالت لكم راه داخل، على بالي كرهتو مني. هما دايرين هكذا يقول لك راه داخل وقتاش، ما نقدرش نقول لك، خاطش كاينين الناس كلمتهم عزيزه، وانا ثاني خوتي كلمتي عزيزه. نقول لكم هو داخل، بصح المدة اللي راه داخل فيها ما على باليش. نقول لكم هو داخل الحد كاع يديك الشعب الجزائري يحكم عليك عفسه النار يشعلها فيك. نقول لكم الحد كاع يديك يقول لك ما عندكش كلمة. يا خوتي الله يرضى عليكم، انا نحب نمد كلمة نكون متاكد منها. قال لك هو داخل نهار الوقتاش ما على بالناش، هاي داخله سلعه تاع الرايلون وتاع السامسونج وتاع سامسونج. شحال عندنا سمانه mais درنا live، قال لك السمانه هذه ما حبيتش نديكلاريها لكم، pourtant حكاها في ال live. ما نقدرش نمد كلمة خاوتي الا اذا كانت سلعه قدامي كيما هكذايا تهبط نهضر عليها. خاوتي اللي يحب يسقسيك شعبسه ولا مرحبا به، فريجيدار راينا حاجة كبير او داخل les frigidaires داخلين بقوة ان شاء الله بربي. La quantité ممشي مدونا ان شاء الله، تتطلق الحالة تتسرح الحالة ويبداو يعطونا la quantité خاوتي، normalement فيها خير. ندير les prix خاوتي لكم على بالكم فريجيدار حاجة قليله وندور، انا ما نشدش جوج نديرو نشدو يدخل ويخرج هكذا خاوتي. اللي عنده مرحبا، اللي ما عندوش مرحبا، رانا هنا خاوتي. السلام عليكم، تفضل خويا مرحبا بك. في نعمه الحمد لله. وشنو هو 640؟ بقى لي تاع 74 برك. ايه. الله يحفظك يا عزيزي، يبارك فيك. صح صح. الطنبوله واش اخبارها؟ الطنبوله تاع ال A 51 باقي راهي في 59000، 60000 نخرج واحد ونروحو نديرو live، نروحو نشرو تليفون، نديرو live مين شريناه، ونديرو live شكون اللي يربحو، ونديرو live كي نكونو داينو le transport الا كان hors ولاية، والا كان هنا في الجزائر ندوه حتى للدار بال live وفي سيارتي الخاصة. فيما يخص الخمسة تليفونات الاخرين راكم معنا، ديروها كي شغل تسلية، نلحقوا ال cent K كيما هذيك النهار. كاين اللي يقول لك نطولوا باش نلحقوا من 30 K ل 60 K، ما طولناش، كنت داير لكم تليفون واحد. كاينين الناس راهم يتعبوا معنا، انا شفت روحي باللي بالك نكون خسرت في حقكم. كاين الناس راهم يتعبوا بزاف ومن بعد يدي واحد، درت خمسة الحمد لله، ما راح نفقر، ما راح، بالعكس فرحت بزاف كي درت خمسة. كنت ندير واحد كنت نفرح، دركا درت خمس تليفونات راني نفرح bien، وعندي but باش نلحق للسيارة ان شاء الله بربي. دير لكم normal قادر كاش نهار يدخلوا طوموبيلات تلقاه هاربين طومبوله ولا تلقى، ماذا بيا ندير صوالح هكذا اللي يستفادوا منهم الناس. انا مانيش نحوس نربح، الحمد لله يا ربي رابح بدعوة الخير، والربح ماشي غير بدراهم، ربح في الصحة، يعطيك ربي زوجه صالحه، يعطيك دراري، يعطيك هادو هما صوالح. نعاونو موتيفيو الناس باللي نقدروا عليها. وانا والله ما نستعرف بهذه طنبوله خاوتي، دايرها معاونة لخاوتي برك، ما نعرفش هذه طنبوله كاع، دايرها معاونة لخاوتي. على بالي الناس تتعب معنا، من حقك يا خويا تدي cadeau. كاينين الناس راهم يتعبوا معنا، نلايمكم كاع يتيك وندير لكم طنبوله بال live الله الله، ونزيد نشري لكم les pochettes. انا بال partage وال j'aime خويا ميدو، بارك الله فيك، ربي يحفظك بكم نتوما اللي رانا واصلين. وخمس تليفونات هادو والله والو، واش راكم ديروا نتوما؟ والله والو. هي القيمة تاعهم تقدر تقول غالية، نتوما تشوفوها غالية، بصح انا والله العظيم غير تبان لي والو معكم نتوما خوتي. ça fait plaisir، عرفنا ناس الله يبارك ما يعرفوناش كاع ويدعموا فينا، ويقول لك انت راجل وما يعرفكش كاع. وعرفنا ناس ثانية ما يعرفكش كاع ويقول لك انت ماشي راجل، انت داير، انت عامل، انت عملنا. essentiel ربي يهديهم الله يبعدهم علينا. رانا درنا لهم القريبين الفوقا. رجعوني موسوس، رجعت كلشي بالكاميرا خاوتي. طونوبيله درت لها كاميرا توشيها تصورك، درت كاميرات هذوك تاع الفلاش يعني قبضك في الوجه. رجعونا ناس مرض، انسان يخاف، تعبنا عليهم ما صبناهمش كاع واجدين. انا ما دارليش بابا ولا يما، انا بابا دركا تروح تلقاه مسكين ويو. ولي الشرف العظيم انه رباني انسان كيما هكذاك، زوالي رباني بالحلال والحمد لله خرجت له راجل. خليفة انت خويا العزيز، يا ودي انت ماشي خويا، راني سامح في خوتي هذا خليفة كاع. خليفة خوتي من الناس اللي ما يعرفونيش، كان يدعمني في la page يا ودي، كان يدبز عليا، كان يغلط واحد يهضر حاجة عليا يغسلو خليفة بطريقة قانونية وبلا باقه باللغة العربية الفصحى. خليفة انسان ما شاء الله، انسان قاري، انسان متمكن، انسان واصل، انسان مثقف الله يبارك، من احب الناس الى قلبي، من الناس الاوائل كاع اللي كانوا يدعموني بلا ما يعرفوني. جا عندي الحامز وعدته باش نروح عنده لتيزي وزو، ان شاء الله بربي نروحوا لعندو. خويا خليفة خاوتي ما حكيت لكمش، راهم يلاقوا لي في طرق يقولوا لي نتصوروا معاك. خاوتي بارك الله فيكم، ربي يحفظكم. هي والله غير normalement انا نتصور معاكم خاوتي، لا ما نحوس لي على شهره لا والو، خاطر شعبك تبان في البلاد يعطوك الحس يقربعوك direct. مبارك مسكين راح نعيط له من بعد، نعيط له نقول له ودي ما تزيدش دير وجهك في ال live، وجهو يضحك ويجبد دي اتيري. تبان في الجزائر يعطوك الحس. صار لها كيما l'autoroute، تكون تمشي 180 يقبضوك barrage، راح permis، يزيدوا لك PV. في الجزائر ثاني تطلع flèche يديروا لك barrage ويعطوك الحس، والله غير يقربعوا لك normal. بصح les Européens خاوتي علاش ما يعينوهمش؟ ما عندهمش العين هذا، ما عندهمش الحزن، ما على بالهمش كاع يا خاوتي. تشري مرسيدس في فرنسا، تشري ما باش تشري، ما كاش قاعد يسمع بك، بالعكس بالك يفوت عليك كاع ما يديهاش فيك، شغل شي مارودي. البلاد هذه قوة فيها غير الحسد والبغض. حكاية الدلاعة خاوتي، شي دلاعة داها راح الطوموبيل، قال لي سيد علاش شريت من عنده؟ قلت له شنو؟ قال لي عندي دلاعة خير من تاعو، قال لي هذاك بيض. عاود رجعت عند السيد فتحتها له، حضرتها له مسكين، جبتها له قلت له كل. قال لي شنو؟ قلت له كل، ما فهم والو. قال لي لا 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 بارك الله فيك. قال لي ما، قلت له كل خاوتي حلوة كي السكر. قال لي ما ماشي حاله كاع، قال لي ما ماشي فورفوره. قال لي كنت شوف تاعي، والله يا خاوتي غير بالك سكاكر. كنت نهضر عليك خويا، bien sûr خويا اللي ما جابتوليش يما. تحياتنا لكل مؤيدي الصفحة، والله يحفظكم ويبارك فيكم. والله يا خاوتي غير كي يحبك ربي يحبب فيك الناس، وانا وليت نحبكم هكذا وصاي بلا partage، وليت نحبكم يا خاوتي. نقرا les commentaires تاعكم. احساس واعر كاع والله. هي حكاية دلاعه وحدها. عندها واحد المدة ثانية بات البلاد، ايا قاري طونوبيل، لقيت واحد جوارينا مقزرين ذمك يحكوا على جارنا، قال له شراها وشنو اللي شراها؟ انا قاعد هكذا مبوه خاوتي، قاعد حل فمي، وشنو قلت بالك شرا كيسانك ولا ايفوك ولا الله غير شراها. قال له مرته ورثت. لا لا ماشي مرته ورثت، هو ورث. ولا هذوك السلام عليكم، كي راكم ملاح لاباس، فهموني واش راكم تحكوا، حب تقرعيج انا. قال لي والله غير شراها يا ودي احكي واش نرى. وقاعدين يصمطوا لي فيها، ويقول له ورث، واحد يقول له والله غير عطاو له rappel، واحد يقول له مارتو شيخه عاوناتو. يا ودي فهمونا واش كاين. قال لك شرا ماروتي 2008. الله لا تربحكم، قلت لهم ان شاء الله ربي يصفر لكم وجوهكم، تقعدوا هكذا عند الحيط حتى تموتوا. قاعدين حاكمين الحيط ويحكوا على السيد مسكين شرا ماروتي 2008 نظيفة. قال له الرب من الصباح وقاعدين شاديني بالهضره، واش جابني عندكم؟ خلاصة القول تشري ماروتي في الجزائر راحت عليك. ما اناش حابين نبانو الحمد لله. هي visage كاع يعرفوني، mais انا كي نحط les photos بزاف يقربعوا لي. يا عمر يا عمر يا خويا كيفنا بال live تاعك يا خويا، حبوني قال لك دير لنا live كل يوم، هضروا معاه قال لك علاش راك داير ال live؟ يحبوني، واش دخلك انت؟ لا نديرها رادار دي، قسما بالله البلاد هذه ونا غير ربي يستر، لازم تمشي وتشوف موراك. انا ما حقرناكش هذا خطره انا ولا الخطرة الجاية والله غير هكذا. اسمع يا خويا صاحبي، يا عمي محفوظ هاي 19 شوية. مرحبا بكم. السلام ورحمة الله، مرحبا بك. السلام ورحمة الله. زهرة أمل، الله يحفظك أختي. خالتي partage ال partage ال partage. نبيلة اعطي كمال ال numéro تاع هذيك العجوزة هذيك اللي جات يروح ليها. ايه اعطيه له، عيط لها sinon تجي لنا قفة حس لهنا. هذيك اللي عاودت ولات صدقني بالله الا دارت لكم تبهديل لهنا، غير رجلونا المراة هذه. محزين خليفة راك داير لها ال route خويا. نخلوش l'en panne يقعد عندنا جماعة sur place يريقلوها. الله لا تباح تشري قط يحسبولك. صح كاين اللي يشري قطة siamien والله غير قلت له بالعين. ولا غير صح. بصح ما ديرهاش حاجة كبيرة زعما تولي تقول العين العين، تولي عايش توسويس اللي ما عشتوش في حياتك. كيما انا وليت كلشي بالكاميرات، وليت كلشي بالتليفون، من هنا نديرهم كاع في l'écran وراني قاعد. ها رجعوني موسوس. قول له خرج ليها خدموا لها واش السقا ما نخلص. تروح ليها بالخدم، تروح ليها بالخدم العشية. قول له خرج ليها، قول له واش السقا ما نخلصك، المهم تهنيني في راسي. قول له راهي دارت لي قفاحس. gaz électrique ventilé encastré كمال. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لا لا يا كمال يا ولدي، لاباس في نعمة الحمد لله. راسك هنا ريقلو كلش، نعطيك ال numéro عيط لها وقول لها انا اللي نجي ريقلو لها، دير معاها rendez-vous دبر راسك عشية من بعد دبر راسك كمال. ها ماركي تشوف ال numéro تاعها. noir هذاك. noir. الو. تاع ايه قلت له بعثوا لي باش نبدلوا لك، هضرت معاها الصباح. اخويا بعث لها transport باش خي العزيز بعث لك transport يرفدو يجيبو ويعاود يبدلك واحد جديد ويسيه. علاش نبعث technicien؟ شريتو جديد العزيز، جديد نيباريولك. شريتو جديد ما قالش عنده شهر ولا شهرين باش ندخلو service après-vente. شريتو نهار الاربعاء جديد، سما ما نكاشيلوش la garantie تاعو، نبدل لك واحد جديد ما نقدرش نريباريه، فهمني؟ نرجعوا للوزين يبدلوه لي. انا دوك نعطيك حبه جديدة ندفعوا لهنا عندهم يعطوني حبه جديدة ومن بعد هما يبعثوا لي من هيكا deuxième transport. راه عندك العزيز، راه غير يعيط. OK عيط لل dame هذيك تعطيه لك، راني بعثته لها. صح خوتي اللي يشري عفسه جديدة يلقى هادي défaut de fabrication تتبدل sur place ما تريباراش. علاش نقعد نكسر في راسي انا نريباري لك عفسه جديدة؟ الا اذا كانت الله غالب fin série خلاصت، mais كاينه سلعه نعطيك حاجة جديدة خويا، شريت بدراهمك نعطيك حاجة جديدة. صاريف تسرى راهم عباد وراهم يحبسوا، تمشي يطيح. خاوتي واش حكينا؟ قلنا العين ما ديرهاش في بالك، ديرها في بالك تولي انسان مريض كيما ميدو، تولي كلشي بالكاميرات. انا درت كاميرا GPS، درت كلش، راني خاسر بقرة وبنت هذه السمانه. هذا كاع سبب مبارك هذاك. يا مبارك اذا راك تشوف ال live تاعي واش نقول لك؟ تفكر غير العصبان. العصبان تاع سيدي خطاب وصاي والطربوش الابيض. وقلت تحية امي زارة. امين خوتي les hommes وليد فاميليا كاين با عاون بزاف ناس ومن بينهم ميدو كي كنت نخدم القش بكري. vrai وليد فاميليا طلع ناس تحسبوا تقدر تقول رئيس جمهورية، طلع بزاف ناس، عاون بزاف ناس، وقف مع بزاف ناس. ال partage يا مبارك على خويا، علاه توسوس فينا. مشكلة مبارك على بالك، شفت انا شفت الفيديو ما تبانش الفوطو تاعها مليح، رحت ركبت ال 4K. يموتوا على الكلاكسون الشعب تاعنا. الكلاكسون والموسيقى. خاوتي نكوبيو ال live باش نديرو les commentaires تاع الناس نبعثوهم. بارك الله فيكم، ربي يحفظكم. خليفة، هندو، بلال، حمزة، انيا، زهرة امل، قراكم كاع باش نكوبي. اللي نسيتو يسمح لي. خليفة ما خليتنيش كاع نقرا، راك غير انت يا الدور. حبس. نقرا. حمزة مدريد، كاع خاوتي بارك الله فيكم، ربي يحفظكم وتهلاو. تشاو.